اليوم. السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في épisode جديدة من le podcast تاعكم احنا versus هما. الناس بكري يقولوا الصيف عز القليل، مثل هذا معناته بلي الزوالي ما يتميزش بزاف الصيف parce que ما كاش البرد، ما كاش الشتاء. Mais يسمحوا لي، الصيف تاني فيه عفايس يعيو بزاف. كيما الناموس مثلا. Problème مع الناموس كثر بزاف في الصيف، الوقت اللي ما نلبسوش فيه بزاف alors قادر يقرصنا اكثر. والله غير نهار اليوم يعيو سخون، استنى نحي تريكو سخانه. اوف، هكذا خير. الناموس، ولا في الوقت الثاني اللي نفتحوا فيه تواقي باش تدخل شوية برودة، mais au lieu de ça يدخل الناموس. والله غير تغميت سخانه، نفتح طاقة. ايوا الناموس الناموس. Mais ما تقلقوش، كاين des techniques باش ما يقرصكمش الناموس. كيما par exemple طفي كاع الضواء وشالو فيه جهة واحدة اخرى، alors الناموس يروح لهذيك الجهة الواحدة اخرى وما يجيش وين ما كاش الضوء، راك شايف؟ لقيتها، لازم نطفي الضوء عندي ونشعلو بلاصة واحدة اخرى باش الناموس يروح. لا Deux، la technique تاع الفكرون، تتغطى كاع وما تخلي حتى ناموسات تدخل تحت la couverture. هبلني الناموس، لقيتها، نغطي كاع روحي ونخلي حتى ناموسات تدخل. Mais ال problème هاد la technique كي تدخل معاك الناموسه لداخل تحت la couverture. اوف، enfin تهنيت من الناموس. اي وكاين تلقاهم يهبلوا ويديروا n'importe quoi باش يتهناو من الناموس، كيما par exemple كاين تلقاهم يشعلوا النار ولا ال pastille باش يهربوا الناموس. نكرهك يا الناموس نكرهك. ولا كاين تلقاه يدير الخل في ال corps تاعو كاع. Bon والدينا كاع داروا la technique تاع هذا الخل، ما كاينش اللي ما دارهاش. فترت كلش وما حبش يروح الناموس، لقيتها ندير الخل. هاي هاي حرقني الخل. هما عندهم ناموس حنين يقرصك خطره ويروح ما يصمتش. Mais هنا في الجزائر عندنا واحد الناموس كي يقرصك تقول شي عندك كلب. هبلتني الناموسه هذه، هبلتني. نحت لي دراعي. Bon نولوا لل sujet تاع الصيف تاعنا. كي لحق الصيف للجزائر les Algériens تيبون كاع يلبسوا des claquettes، mais دايما تلقى صامت يدير لك هاد ال geste العيان. قطعت لي البليغة تاعي، واش بيك واش بيك واش بيك، قطعت لي البليغة. ما كاش اللي ما صراتلوش هذه يا اخي. هما في الدول الغربية كيروحوا البحر وما يعوموش، تلقاهم يلعبوا ballon، des beach volley باش يجوزوا الوقت. Mais حنا عندنا واش يلعبوا les jeunes كيروحوا للبحر. ما فهمتش واش راهم حابين يوصلونا message، والله ما فهمت. اذا فهمتوا فهموني. هما كيروحوا للبحر يديروا surf. الجزائر هربنا عليهم، حنا عندنا الحمر ويديروا surf. حمار وما تلقوش، هما يروحوا للبحر، حنا البحر هو اللي يجي لينا. Oh yeah. هما يروحوا les piscines، حنا les piscines هما يجوا لينا. ماشي غير اللي يسكنوا في les villes اللي تلقاهم في الصيف يعوموا في الفوارات، mais même خاوتنا اللي يسكنوا في الصحراء. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. والحاجة اللي ديرونجيني مع الصيف تبدا تعرق بزاف، وكما تعرفوا في الجزائر حنا عندنا ازمة كبيرة تاع ماء، alors قادر تجوز الصيف complet بلا ما تدوش. هذاك اليوم الشريكي كنت circulation وقاس لي واحد ال pare-chocs، نزل ونزلت، هذاك الشريكي كيف خدم هكا. واش بيك يا خو دخلت مازال même pas ما كملتش لك l'histoire. زعما ما كنتش معايا ثاني تموت لي. والصيف هذا العام جا فيه رمضان، bon كاين اللي تلقاهم يصوموا الدخان. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. شوية كاين اللي تلقاهم يصوموا على الماكلة. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. خلطها بالماكله اليوم. Mais la majorité تلقاهم يصوموا كاع على الماء. اللهم لك صمت وعلى رزقك افطر. Bon، في la fin تاع هاد l'épisode واش تحبوني نقول لكم؟ عطله صيفية سعيدة، ونتلاقاو ان شاء الله في épisode واحد اخرى مع نوك. السلام عليكم. اليوم جيت نحكي لكم على sujet très très sensible، واللي هو حنا les Algériens شعب اجتماعي بزاف ويحب يكومونيكي مع بعضها، mais الحاجة اللي ما قدرتش نفهمها علاش العرب يقولوا علينا انت ليش تتكلم فرنسي؟ لا لا، راني نهضر عربية normal. و les Français يقولوا علينا ah vous êtes algérien، vous parlez l'arabe؟ Non، je parle دارجة عادي. حنا les Algériens عندنا une langue spéciale. Par exemple كلمة دار قادر ما تكونش دار. يا اخو والله ما نقدر نجاني مريح مع الدار، راني خارج مع الدار، ولا غير راني مسافر مع الدار، خلينا من بعد نتلاقاو، راني مقصر مع الدار. Mais en français ما نقدرش نقولوا je vais sortir avec la maison. Pardon، راني خارج مع الدار، تقدر تقولها en français، سمحوا لنا. ومن كثرت اللي حنا بزاف نيانين، parfois تصيب كلمة عندها بزاف معاني، كيما par exemple كلمة bouteille، bouteille courgette ولا حاجة تعيي. في فرنسا par exemple واحد كيسقسي واحد dis-moi، tu peux me prêter un peu d'argent؟ Eh ben répondez-le oui ولا non. Mais هنا في الجزائر كيسقسي واحد صاحبو يا خو تقدر تسلف لي شوية دراهم راني يزقو، eh ben صاحبو répondez له لا ب oui ولا ب non. Eh ben tout simplement يقول له ان شاء الله يا ان شاء الله يا خو. و généralement لي répondait ان شاء الله معناتها non. Et c'est le même cas ما كاش مشكل، واش بيك حبيبي، normal رقد مهني. ولا الاجابة المشهورة كاع لا غالب. Alors اللغة تاعنا هي c'est un mélange بين العربية والقبيليه وال français. Enfin ال français شوية دقدقنا ومن بعد دخلناه في الهضرة تاعنا، parce que en français نقولوا automobile، mais حنا رجعناها طوموبيل شايف. En français نقولوا gendarme وبالدرجه تاعنا نقولوا جدار. En français نقولوا le réfrigérateur وبالدرجه تاعنا نقولوا خسر لي ال frigidaire. Mais علاش حنا les Algériens في الهضرة تاعنا بزاف agressifs؟ ضرب لي الحيط والله غير وجعني، مشى عليا train، دوك انا كيفاش ندير؟ انا اختفي البرد. وحنا les Algériens دائما محقورين، ضربني، مشى عليا، دائما ماشي الغلطة تاعنا دائما. Mais على بالي علاش الهضرة تاعنا agressive هكذا، parce que parfois يبوزيو لك واحد les questions يفشلوا. Par exemple يعيط لك صاحبك في ال fixe شو يقول لك الو الو واش خو راك في الدار؟ زعما كيفاش راح تريبوندي له؟ لا مانيش في الدار، راني في السوق وديت معايا ال fixe يحوس. قاعد بيا تعيط لي في ال fixe تقول لي في الدار ولا لا لا؟ الا قادر même يطبوا عليك في ال chambre ويقولوا لك يا حسن راك هنا؟ لا لا، راني في القهوة وخليت فمي في la chambre. Bon هذه كاع صرات لنا، ما كاش اللي ما صراتلوش. Parfois même نشك بلي حنا les Algériens نحبوا نهضروا باش نهضروا. Mais يسمحوا لي، انا اللي ديرونجيوني بزاف هذاك اللي كي تلاقى به لازم تحلف له بلي راك لاباس. حبيبي ça va؟ Ça va الحمد لله. راك مليح انتيك؟ Ça va. مريقله شوية bien؟ Ça va الحمد لله. وراي ترولي راك تبوجي راك bien؟ Ça va ça va. وانت راك مليح، la santé، la famille؟ غير ça va يا اخي. يا خويا و les amis ملاح؟ شنو كاين؟ نحلف لك دوكا بلي ça va، والله العظيم غير ça va يا خو ça va. نجبد لك المصحف دوكا باش تفيق بلي ça va. Ça va يا خو، تربح يا خو ça va. هذا هو ال genre تاع الناس اللي تسقسيك ما صرا في الحومه، في ال début يقول لك ما صرا والو ومن بعد يبدا يحكي ما يحبسش كاع. حنا les Algériens هضرتنا كاع بالمقلوب، même كي نهضروا بيدينا. Par exemple كيما هاد la photo تاع ستيف جوبز، معناتها واحد beau gosse حطها intelligent هارب في راسو، راك شايف. Mais هنا في الجزائر هاد ال geste معناتها ها وتجي ولا تزوجتي ولا غير ندير لك السحور. ولا par exemple هاد ال geste It's very good. Mais هنا في الجزائر هاد ال geste معناتها اش عليها؟ شوف والله غير نحكمك نقتلك. ولا par exemple هاد ال geste عندهم معناتها I like it، oh yeah. Mais هنا في الجزائر معناتها يا خو ما عادش تديني معاك chevalier. ولا par exemple هاد ال geste هما عندهم معناتها peace، I love man. Mais هنا في الجزائر هاد ال geste معناتها يا خو زوج قهاوي bien serrées. كلش بالمقلوب، حتى حنا الرجال والنساء هضرتنا كاع مقلوبة. انا لوليا كل يوم يحرثوا عليا ديري انتيا. الو ça va مليكة؟ ولا غير سبحان الله البارح جيتي في بالي، وقتاش جيت تشوفينا؟ ولا غير توحشناك، نتفرج نفكروا يامات la fac يامات. ايه رواحي زورينا. D'accord، جي غدوه تشربي قهوة. OK ارواحي، صحة بسلامه. تشربي السم ان شاء الله يا الغيوره. Mais حنا الرجال نهضروا هكذا الو واش يا الرخيص ما تسقسي ما كدا، وليت ماكش راجل لا يا الكلب. سنة كي نتلاقى معاك نتلاقى غدوه معليش. يا راه ما قراني ندور غير مع الرجال بصح نتلاقى معاك. يا صح اخو والله غير les hommes هاد الولد. Mais حنا رجال امور ماناش متنافقين وما نلعبوش كيما النساء. ايه ما قلتلكش صباح كنت جايز على bijouterie تاع واسمو تاع مراد تاع الحومه، عباك تجيب واحد الخاتم شحال شباب. هذاك خاتم شباب هذاك. اي هذاك عنده سلعه مدرحه كاع. ايش اللي خاتم يا اخي مشحاح يا اخي، ما تقولش كاع ندير هدا لمرتي ونفرحها. تعرفوا غير شريلي شريلي هدا واش تعرفوا. بكري واحد كي يكون جايز يحبوا يزقيو له، يقولوا له يا سي محمد يا خويا، mais دوكا كيحبوا يزقيو له واحد باش يقولوا له يا ال rougi، parce que بالنسبة les Algériens واحد كحال blond صفر كاع rougi كاع. يا rougi. Tu parles avec moi؟ Mais moi je suis pas rougi, moi je suis noir. Tu es raciste quoi؟ اصبر نهضر معاك ال rougi. Non, toi tu es raciste, tu te moques de ma gueule, vous êtes tous des racistes, vous êtes tous des racistes. يا rougi واش بك مقلق يا خو؟ طاح لك غير portefeuille، اصبر اصبر. على بالي بقينا حنا دايما نتوالا. في la fin تاع هذا البودكاست واش تحبوني نقول لكم؟ هضره تاعنا bizarre ولا ماشي bizarre، l'essentiel حنا راهي عجبتنا والاخرين يفهموا.